اتخانقتوا خناقة العيد ولا لسه؟ خناقة العيد طقس مصري أصيل من أيام أجدادنا قدماء المصريين. والحقيقة أنا مش عارفة أن الطقس ده هل موجود كمان في الدول العربية الشقيقة ولا لأ. حبايبنا في الدول العربية اكتبوا لنا في التعليقات ايه طقوسكم في العيد. سبب خناقة العيد بيبقى الزوج والزوجة مضغوطين قبل دخول العيد، ضغوط مادية، ضغوط معنوية وجسمانية. بيبقى الزوج عنده ضغوط مادية من لبس العيد، العيديات، عنده زيارات الأهل، فدي بتشكل عليه ضغط طول الوقت بيفكر فيه وشاغل تفكيره. الزوجة عندها تنظيفة العيد، حماية العيد بتاعة الولاد، لو هنقضي العيد في بيت حد من الأهل عندنا تجهيز شنطة، وكل مرة لازم في حاجة بتتنسي واحنا بنجهز الشنطة. فالحقيقة الاتنين بيبقوا عاملين زي كتلتين نار ملتهبة. لو اختلفوا على حاجة في اليوم ده هيحصل انفجار وبوم كبيرة قوي. فاحنا علشان نتفادى الاختلاف هنعمل ايه؟ بنبتدي قبل العيد بيوم ان احنا نخطط لليوم ده. هنعمل ايه؟ هنصلي العيد فين؟ بعد الصلاة هنعمل ايه؟ هنروح لأهلي الأول ولا أهلك الأول؟ اليوم مخططه هيمشي ازاي، وهيبقى فيه محددين كده جدول هنمشي عليه في اليوم ده، بحيث ما يحصلش أي نوع من أنواع الضغط أو الاختلاف. وكل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد على الجميع.